السلام عليكم اعزائي المشاهدين، معكم امينه من قناه امينه حفوظ فاتيشيو. اليوم غنقدم لكم واحد الكيكه كتجي رائعه بالطبقات، كل طبقه منسمه بنوع من الفلون وبمكونات سهله وبسيطه. راه الكيكه رائعه، كتجي زوينه في الشكل وفي المذاق حيت منسمه الانواع ديال الفلون ديال الكراميل والفلون ديال الفراوله والفلون الشوكولات، ومزينه بحبيبه ديال الشوكولات. هي هذه الكيك ديالنا. تابعوا الفيديو ديالنا باش تعرفوا المكونات وطريقه التحضير ديال هاد الكيكه اللي كتجي سهله وبسيطه وفي المتناول. يلا على بركه الله نتابعوا الفيديو باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير لهاد الكيك اللي قلت لكم وسبق وريتها لكم في التقديم، اللي هي عباره عن كيك ديال الطبقات مذاقات مختلفه. كنحتاجو 3 البيضات، كاس ديال الزيت، واحد دانون كاس ديال سنيده، واحد معلقه كبيره ديال الخل ديال الحامض تما. عندي هنايا الكاكاو غادي يكون بواحد النسبه شويه كثيره اللي غادي نبدا نفرق به الطبقات. عندي واحد القبصه ديال المليحه، غندير منها قبيصه. عندي هنايا الدقيق الابيض او الفورس كما تنقولوا ليه هنايا عندنا حنا. الكميه اللي غنحتاج في التحضير على حساب كتكون على حساب الجوده ديال الدقيق. تقدر تكون ما بين 3 كيسان. هاد الكيسه اللي كنستعمل انا تقدر تكون اقل، تقدر تكون اكثر، على حساب حنا كنخدموا وكنشوفوا هاد الدقيق هاد الكيك واش تجمعت لينا ولا كانت باقا خاصها كنضيفوا الدقيق. كنحتاجوا الفلون 3 ديال الفلون منوعين. عندنا هنا فلون بمذاق الفراوله، فلون بمذاق الكراميل، وفلون بمذاق الشوكولات. عندنا هنا 2 ديال الخمارات من حجم ديال 8 غرام. عندنا هنايا واحد الحبيبات ديال الشوكولات للتزيين كنستعملوهم في الحلويات. بالنسبه لهنا كتشوفوني محضره واحد 3 جبيبنات. هذوك 3 جبيبنات غادي نقسم فيهم الخليط. ملي غادي نخدمو غنقسم فيهم الخليط. هنا عندي المول اللي غادي نستعمل ديجا مسحتها، درت فيها شويه ديال الزبده ودرتها في الثلاجه باش ما عمر تلصق لكم الكيك. الا كنتو غديروها مباشره مع الزبده من الاحسن ديروها في الثلاجه. انا هنا راه كنديرها في الثلاجه وجبتها باش نوريكم، وغادي نعاود نردها للثلاجه تنبغي نصب فيها ونخدم فيها هذاك الكيك. من بعد كنجبدها. تبع على بركه الله غادي نمشيو باش نحضروا الكيك ديالنا. اول حاجه كما كنديروا دائما هو ان البيض كنطربوه مع الزيت وسنيده ودانون وواحد شويه ديال المليحه. هنا اعزائي المشاهدين شديت الخلاط الكهربائي، درت فيه هذوك المكونات اللي سبق وقلت لكم، ونسيت ما قلت لكمش راني استعملت واحد نص كاس ديال الحليب. نسيت ما قدمتوش لكم ما قلتش لكم. المهم راه درت نص كاس ديال الحليب مع واحد 3 البيضات وغرف دانون وكاس ديال سنيده وشويه ديال الملحه ومعلقه كبيره ديال الخل. غنخدمهم مزيان. انا كنخدم وكنضيف ليهم الزيت ديالنا حتى كينسجم لينا الخليط مزيان ويتخدم مزيان ويطلع. وديك الساعه كنحطوه في واحد بانيو ولا شي سوبيره ولا شي حاجه باش نخدموه، باش نضيفوا ليه ديك الساعه الفرص نتاعنا والخمارات. هاي دابا راني كنقرب في الخليط، غنضيف ليه الصوص ونضيف ليه
الخليط ديالنا من بعد ما نسجم كامل وضفنا ليه الزيت كما قلت لكم، وبقيت كنطلع بهذاك الزيت ما تنكبوش اعزائي المشاهدين مره واحده، كنبقى بشويه بشويه وانا كنطلع في الخليط ديالنا. وهذا دابا غادي ندوزو للمرحله التاليه اللي هي كنضيفوا الفورس، كميه ديال الفورس. ملي كنحسوا به راه صافي تجمع لينا ولا القوام ديال الكيك اللي كنستعملوها دائما، تنحبسوا من الفورس. كنشدوا الخمارات ديالنا اللي دايره هنايا 2 خمارات، كنغربلوهم فوق هذاك الخليط وكنخدموا الخليط كله مزيان حتى كينسجم جميع العناصر وخدا الفورس ديالو الكافي. كنحبسوا ديك الساعه باش ندوزو للمرحله الموليه ديال اننا كنفرقوا الخليط في جبيبنات وكنضيفوا لهم النسمه او الفلون، الانواع الثلاثه ديال الفلون. انا دابا غنبدا ندير الفورس، منين نكمل الفورس ندير الخماره ونطلقها. هنا مشاهدي الاعزاء راني خدمت هذاك الفورس مع الخماره مزيان في الخليط ديالنا، ها هو دابا على هذا الشكل. دابا كنشدوا دوك 3 جبيبنات اللي قلت لكم، كل وحده هذا الخليط غنقسموه على دوك 3 جبيبنات، وكل جبانيه غادي نقسمها بنوع ديال الفلون. الجبانيه الاولى غنقسمها بالفلون ديال الشكلاط، الثانيه بالفلون ديال الفراوله او الفريز كما تنقولوا حنايا هنا، او الثالثه غادي نسموها بالمذاق ديال او الفلون ديال الكراميل. انا غادي نقسمهم دابا في 3 ديال الجبيبنات ونخدمهم كل جبانيه مع الفلون ديالها ونتلاقاو باش نشوفوا كيفاش كيكون كل جبانيه، باش ديك الساعه ندوزو نحطوها في المول ونشوفوا كيفاش كنفرقوا كل طبقه على الاخرى. يلا دابا انا غادي نخدمهم وحده في جبانيه، نتلاقاو باش نكملوا بقيه ديال الفيديو. هنا كي تتشاهدوا راني شديت هذاك الخليط قسمته على 3 ديال الجبيبنات. هذا درته بالمذاق ديال الفراوله، غادي يبان لكم مزيان راه هو غوز يعني بالفلون ديال الفراوله. هذا بالفلون ديال الشكلاط هويا، هذا بالفلون ديال الكراميل. ما نقولش لكم الريحه اللي عندي دابا في الكوزينه ديالي، انسجمت المذاقات ثلاثه وعطاو واحد الريحه زوينه في المطبخ. دابا غادي ندوزو باش نصبوا الخليط ديالنا في المول. اش غادي غنديروا كل طبقه بوحديتها. كنخبيو الخليط ديال الطبقه الاولى ندردروا عليه هكا الكاكاو. انا دابا حيت بوحديتي في المطبخ وشاده الكاميرا وكنسجل لكم وكنخدم، غادي كل طبقه غادي نصبها وندير فوق منها الكاكاو. غنوريكم كيفاش كتجي باش نصبوا فوق منها الطبقه الثانيه. ثاني كنفرقوا بيناتهم بالكاكاو وكنصبوا الطبقه الثالثه. هنا راني صبيت النوع الاول او الطبقه الاولى اللي هي الفلون بالكراميل، وغادي نصب عليها دابا غندردر فوق منها الكاكاو. ما تردوش، ديروا نسبه كثيره باش تبان الطبقات مفرقه بيناتهم. انا هنا غنشد الصفايه تاعي وغادي ندير عليها الكاكاو ونبدا ندير بحال هكا حتى نكمل الطبقه كامله ونكمل معكم. هاي هنا كما كتشوفوا راني خويت الكاكاو على الطبقه الاولى خويته بكثره. دابا غادي نصب فوق منه النوع الثاني اللي هو بالفلون ديال الفريز. هنا اعزائي المشاهدين راني صبيت الطبقه الثانيه ديال الفلون، درت فوق منها ثاني الكاكاو. سمحوا لي ما سجلتهاش لكم، طارت ليا من بالي. صبيت فوق منها ثاني كميه ديال الكاكاو، وعثاني صبيت فوق منهم الخليط الاخير اللي بقى بمذاق ديال الفلون ديال الشكلاط. وهنا ما كنديرش الكاكاو. دابا غادي نصيفطها للفرن، دخلها الفرن، ومن ديك الساعه غادي توجد غادي نتلاقاو باش غادي تشوفوا الكيكه ديال الطبقات كي كتكون. كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا ديال الطبقات.
كتجي على هذا الشكل. زينتها بشويه ديال الكونفيتور وحبيبات الشكلاط. دابا غادي نقطع واحد الطريف باش تشوفوا من الداخل كي تجي. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا اللي بالطبقات كما كتشوفوا هنا. ها هي الطبقه الاولى اللي بالفلون ديال الكراميل، طبقه تبعها الطبقه الثانيه باللي بالفلون ديال الفراوله، تبعها الطبقه الثالثه اللي بالفلون ديال الشكلاط، وفرق بيناتهم الكاكاو. هذا الشكل النهائي ديالها. كنتمنى ان الكيكه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش كما العاده لايك، ديروا لنا لايك وابوني تابوناو معنا في لاشين بالنسبه للناس اللي باقي ما تابوناوش، ورفعوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. يلا باي باي، مع السلامه.